سلام، راح نديرو مكياج سهل وبسيط كامل تقدروا ديروه، تبعوا معايا. اول حاجة نديرو primer، نديرو ال primer باش يغلق لنا المسامات. نطراسي حواجبي بهاد la palette تاع Flormar numéro 30 médium. نجيبو pinceau plat كيما هذا ونضفو به تحت الحاجب. نطبطبو هاد المنطقة beauty blender، من الاحسن تكون مشمخه باش ما تشربناش ال fond de teint. راح نستخدم هاد la palette تاع Essence. نرسمو خط ايلاينر بهذا اللون، تكملوا توصلوا الخط المدمع العين. نجيبو فرشاة دمج كيما هذه ونجو ندمجو واش درنا. نجو نعمرو هاد المنطقة بال glitter. ودوكا راح نستخدم fond de teint full coverage. دوك تشوفوا التغطية تاعها grave شابه، واو. هذا رموش 5D. نديرو contour بهاد la palette تاع Flormar، contour، blush، loose powder تاع Ruby Rose نثبتو بيها كامل الوجه، highlight و lipstick et voilà، bisous، كملنا.